السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي متابعيني في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يومنا النهارده ان شاء الله هنروح نقضيه انا واخواتي مع والدي ووالدتي. يعني والدتي كده مصممة كل خميس لازم، ده بقول لكم من سنين، من اول ما اتجوزنا انا واخواتي، ولازم كده بنتجمع كل خميس عند والدي ووالدتي، نتغدى هناك ونقضي اليوم هناك. تعالوا نشوف كده يومنا هيمشي ازاي. بس بقى كده حطوا لايك للفيديو واذكروا الله وصلوا على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تفرج بها الهم وتزيح بها الغم وتسدد بها الدين وتحقق بها الآمال وتشفي بها كل مريض وتعطي كل مشتاق بالذرية الصالحة والخلف الصالح. اللهم آمين يا رب العالمين، بحق الصلاة على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا بقى كده يا حبيبي ونشوف يومنا هيمشي ازاي. طبعا قبل ما نمشي او قبل ما اي واحده كده تكون وراها مشوار، لازم بقى كده شغل البيت اللي انتوا عارفين ان هو طبعا على طول كده ربنا يديمه في حياتنا نعمه، رغم هو بيبقى شغل البيت او شغل ست البيت هو اصعب شغل، لكن بيبقى نعمه ربنا يديمه في حياتنا نعمه. اللهم امين يا رب العالمين. ولازم كده قبل ما نطلع من بيتنا نكون مخلصين شغل بيتنا كده ونشوف ليه ترجعي بقى كده يبقى بيتك نظيف وشقتك نظيفة، علشان تبقي رايقة كده، وجوزك لما يرجع من الشغل كمان وانت عند والدتك يبقى الحتة كده او بيتك يكون نظيف. ده كده لها تبقى احساس تاني وطعم تاني كده، ان انت مش مقصرة برضو في بيتك. يعني مش عشان نروح مشوار بره او نروح نزور والدتنا ووالدنا لازم ان احنا بقى كده نقصر في بيتنا. لا، لازم تكوني مخلصة كل حاجة وراكي. لو جوزك هيتغدى في البيت، يعني مش هيجي عند اهلك، يبقى لازم كده تكوني محضرة الاكل برضو، وتكوني عاملة كل حاجة عشان بقى كده يرجع يبقى كده مش وراكيش حاجة. وكمان وانت قاعدة عند اهلك تبقى برضو مرتاحة نفسيا ان بيتك نظيف، وكمان يبقى كده مش وراكي حاجة. شايفين بقى؟ قلت اخلص بقى كده اللي ورايا الاول، وبعد كده نشوف. اول كده بدأت الاول روقت غرفة النوم، هي اول حاجة بدأت بيها. يعني قبل ما اطلع كده زي ما انتم شايفين اهوت، تهوي بقى كده الشقة الاول، وبعد كده هنقفل كل حاجة تاني قبل ما امشي. هقفل بقى كده الستاير، طبعا الايام دي التراب كتير جدا والهواء شديد، فلازم بقى كده قلت بقى كده المكنسة برضو امشي كده على الفرش اهوت. وروقت غرفة المعيشة اللي احنا بنقعد فيها، وطلعت طبعا الجو حر، وطلعت بقى كده للطيور الاول عشان زي ما قلت لكم ما بقاش كده في حاجه سايباها. قلت برضو طبعا هنا الميه لازم الايام ديت نزود ميه كتير للطيور عشان الجو حر. وكمان جزاكم الله كل خير لو بقى كده حاجه تكون للقطط برضو، يعني نحطها كده على السطح عشان في مكان يكون ضلة، علشان القطط برضو تشرب منها. خلاص خلصت بقى كده شغل بيتي، وكنت مروقه مطبخي من بالليل وكل حاجه. وده كده واحنا رايحين في الطريق لوالدتي. زي ما قلت لكم كده ربنا يديم اللمه تبقى طبعا الاخوات نعمه واللمه نعمه ما بتعوضوش. لازم كده الاخوات كده، يعني حتى لو في اي حاجه بيننا وبين بعض نعديها على طول. طبعا مصرين البطن بتتعارك زي ما بيقولوا. ولازم سنة الحياة، سواء اخوات سواء زوج وزوجة سواء ابناء في البيت، لازم يحصل احتكاكات ويحصل زعل. فكده ما تخلوش الزعل لو في اي مشكلة حصلت، ما تخلوش الزعل يطول بين الاخوات، لان الاخوات ما بتعوضوش. ويعني اهم حاجة الاخوات، واللي ملوش خير في اهله ملوش خير في حد. يعني طبعا مش هكون انا حلوة مع حد غريب بره ومخاصمة اختي ولا زعلانة مع اختي، فده طبعا مستحيل خالص. لكن لما يكون الواحد او الواحدة حلوة مع اهلها، ده كده يبقى خلاص انت كده عداك العيب، فبالتالي هتكوني بره مع الناس حلوة. يبقى هو ده كده مبدأ ان احنا الاخوات ما بتعوضوش. لازم كده يكون على طول كده مع بعض وفي لمة وحب ليه هو لازم كده الاهل اهم حاجة. زي ما الدين قال خيركم خيركم لأهله، فلازم ان اي حاجة او يعني الاهل اهم حاجة في الدنيا. وبعد كده سواء بقى اهل زوجك اهلك، يعني كل واحد واهله. يعني زوجك برضو يكون مع اهله برضو، تكون تساعديه على البر وعلى ان هو يحب اهله والده ووالدته واخواته. ده كده مش ان احنا نروح نزور اخواتي وازور والدتي ووالدي واسيب تسيب زوجك ان هو يكون مقصر مع اهله، وده طبعا غلط. فلازم ان احنا زي ما احنا الواحدة بتروح تزور اهلها وبتحب اهلها، برضو تساعد زوجها ان هو يروح يزور اهله ويبر اهله. فطبعا ده كده يبقى انت جزاك الله خير، عشان ما تشيليش ذنب. برضو بتبقى الواحدة مننا لها دور كبير جدا، ان هي بتبقى بتخلي جوزها يبر اهله ويشوف طبعا والده ووالدته. احنا نساعد ازواجنا على بر اهليهم. خلاص بقى كده جبت السمك اهو زي ما انتم شايفين، والدتي كانت جايباه من بالليل وكانت حطاه على وش الفريزر،
وصبحت بقى كده طلعته على طول. فانا بقى رحت اهوت غسلت السمك. طبعا اهم حاجه النغشوش بتاع السمك، هو اللي بيبقى فيه الحاجات اللي هي لازم تتنضف كويس جدا عشان مبقاش فيه رمل او فيه اي حاجه تكون فيه السمكه من نغشوش السمك. وبعد كده طبعا لو انت شفت لقيتي بطنه مليانه ممكن تفتحيه وتنضفيه. بصراحه السمك كان جميل جدا وكان كله دهن كده واحنا بنعمله. لقيت يعني مش محتاج ان احنا نفتحه. وكمان كانت والدتي بقى كده غسلت الملوخيه وحطتها في المصفى. وزي ما انتوا شفتوا كده هنعمل ايه، حطيت بقى هنا طماطم وفلفل اللهم صل على سيدنا محمد وتوم. وادي بقى كده البهارات فرمتهم في الخلاط، ملح وكمون وكزبره. وهحط بقى كده عليهم ليمون وزيت. وبعد كده قطعت برضو هنا حبيتين طماطم مع الخلطه بتاعه السمك، تبقى كده على وش السمك برضو بتبقى طعمها جميل. يلا بقى كده اللي وصل معايا لحد هنا لايك بقى كده للفيديو، علشان فيديو كده ان شاء الله يترفع ويوصل كده لاكبر عدد من الناس، والكل بقى كده يستفيد ونستفيد من بعض. معلومة كلمة حلوة ذكر الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني زي ما قلت لكم كده نستفيد من بعض في كل حاجة. خلصنا بقى كده خلطة السمك اهوت، وخدنا بقى كده السمك. وادي الردة دي النخالة اللي بتطلع من القمح. يعني بعد ما بنطحن القمح او الغلة عشان اخواتنا اللي بره، بنطحنها في مكنة الطحين. بعد كده بنجيب بقى كده دقيق الغلة وبننخله. طبعا بيطلع الردة اللي هي النخالة دي. طبعا اهيت بنعمل بقى كده فيها السمك ونحطها في الفرن. طبعا بنسخن الفرن كويس جدا، وبعد كده تهدي يعني تخلي بقى كده النار تكون وسط عشان ما يكونش النار شديدة قوي وتخلي السمك معاكي يبقى مستوي من بره ونايم من جوه. تولعي كده الاول الفرن على العالي، وبعد كده تخلي النار وسط عشان تبقى السمك بقى كده معاكي يبقى يعني مستوي من بره ومن جوه. طبعا والدتي زي ما انتوا عارفين كل خميس بنروح نقضيه عند والدي ووالدتي. طبعا يعني هي مصممة على كده من زمان ان احنا لازم نروح، حتى لو في يوم قلنا بلاش تلاقيها بقى كده متصلة علينا علشان ما جيتوش ليه، علشان نتجمع كده مع بعض ونتغدى هناك. وهي طبعا زي ما قلت لكم حريصة على اليوم دوت ان احنا بنروح، وكمان بتقول تعالوا يعني ايام تانية وكده. طبعا لو احنا فاضيين ممكن نروح يوم في وسط الاسبوع كمان انا واخواتي. لكن طبعا لو مش فاضيين خلاص، هو اهم حاجة عندنا هو يوم الخميس، هو كده يوم اساسي ان احنا بنروح عشان نتجمع سوا احنا واخواتي. طبعا كل واحدة بتكون مخلصة اللي وراها عشان يعني نبقى عارفين قبلها بيوم نكون خلصين شغل البيت ومخلصين اللي ورانا، عشان طبعا اليوم بيبقى قصير جدا. عما تصحي بقى كده وتفطري اولادك وتشوفي وراك ايه، بتلاقي اليوم عدى بسرعة. فبنكون قبلها بيوم محضرين كده يعني بنشوف بيتنا محتاج ايه، سواء غدا سواء بقى شغل يكون غسيل كده. بنكون مخلصين عشان يوم الخميس دوت معروف ان احنا اساسي بنروح نتجمع. وربنا يخليك يا رب يا ست الكل، ما نتحرمش منك ابدا، ودايما كده عامر ومفتوحه بحسك وبحس ابويا الغالي، ربنا يخليكم يا رب. زي ما قلت لكم هي هنا هي طبعا بتسلم عليكم، وطبعا دعت لكم والله كلكم. وزي ما قلت لكم يعني هي بتحبكم وكل شويه تسالني عليكم. ربنا كده يخليكم لنا ويديمكم في حياتنا نعمه، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا ادي السمك اهوت وحطيناه. هو طبعا السمك الماكريل او الروسي عندنا هنا بنقول روسي، بنحطه الاول. وبعد كده مسحنا كده الصاجة تاني وحطينا بقى كده السمك البلطي. زي ما قلت لكم بعد ما بنحط النار يعني بنخلي كده النار عالية، بعد كده بنخليها وسط عشان يطلع السمك معاكي بقى كده مظبوط. واهم حاجة والسمك يكون سخن، تكوني بقى انت كده محضرة الخلطة او التتبيلة بتاعت السمك تحطيه عليه وهو سخن على طول عشان يتشرب منه. طبعا لما يكون الحاجة سخنة بتتشرب على طول من التتبيل. وبرضو ادي السمك اللهم صل على سيدنا محمد السمك البلطي برضو حطيناه اهوت. وكنت بقى كده بحطه في الخلطة على طول او التتبيلة، واشيله بقى كده زي ما انتم شايفين ويتشرب بقى كده من التتبيلة واشيله على طول. طبعا كنا بنشوي بقى كده، انا رحت اول واحدة في اخواتي زي ما قلت لكم خلصت على طول، ورحت قلت بقى كده نحضر الغدا عما اخواتي يجوا. وزي ما قلت لكم يعني هنخش بقى كده نعمل الرز. وكمان مرات اخويا خدت بقى كده الملوخية علشان تعملها فوق. وزي ما قلت لكم يعني التعاون كده بيبقى حلو، وتلاقي كده الواحد يخلص على طول ونتلم كده ونتجمع مع بعض، عشان يبقى كده زي ما قلت لكم الجو بيبقى حر الايام ديت. والتعاون كده بيبقى مطلوب ان كل واحد يعمل شغل يعني شغل عشان نخلص كده ونتجمع ونقعد مع بعض. طبعا خلصت بقى. هو طبعا هنا كانت اختي بقى في المطبخ بتعمل الرز وبتخلص بقى كده يعني شوينا السمك انا ووالدتي، واختي بقى كده جوه بتعمل السمك. قلت بقى كده روق بقى انا كده مكان السمك ومكان شوية السمك عند الفرن،
قلت اكنس بقى كده الاول واروق المدخل. طبعا الجو حر ولازم نعمل كل حاجة على طول علشان النمل ما يتجمعش طبعا الايام دي بقى كده النمل بيطلع كتير، فلازم بقى كده نظافة على طول. فلو مش لمينا بقى كده الحاجة وكنسنا هتلاقي بقى كده النمل هيطلع، فقلت بقى كده اكنس على طول عشان يبقى كده نظافة على طول. وزي ما تكون من الجو الايام ديت يعني الهواء والتراب، وقدام بيت والدي هنا يعني ارض وكده، بتلاقي كده المدخل على طول الهوا بيقلب فيه، وتلاقي التراب علشان من الجو اللي احنا الايام دي طبعا شايفين. كنست بقى اهوت، وبعد كده طبعا هوريكم برضو قدام البيت يعني حاجه جميله. هي الخضره دي طبعا هي اساس الراحه النفسيه، طبعا بحب قوي المنظر الجميل دوت. يعني بقالي فتره كده ما كنستش بقى كده، فقلت يعني اكنس بقى كده المدخل والشارع علشان زي ما انتم شايفين اهوت. يبقى كده بقالي فتره كده وسنين ما عملتش كده، فقلت والله فرصه لا اعمل واكنس بقى كده عشان اوريكم الشارع. الخضره بتبقى طبعا حاجه جميله، وزي ما انتم شايفين اهو. هم على طول باستمرار بيكنسوا قدام البيت وبيرشوا يعني. فزي ما انتوا شايفين ادي خلصت بقى يعني ما كنستش الشارع كله، وقدام بس البوابة كده عشان الشارع نظيف زي ما انتوا شايفين، بس التراب بس والهواء هو اللي كان قالب على المدخل من جوه. طبعا كان عيال اختي هم ريماس ورزان وام ريماس برضو. يا دوب بقى كده جينا يعني والدتي قالت يلا بقى هاتوا والاكل سخن كده، واخواتي الباقيين كانوا جايين في السكه، ربنا يخليهم يا رب ويدوم الصحه والعافيه. واتجمعنا بقى هو عشان نتغدى، وده كان يومنا معاكم النهارده. يا رب كده يكون عجبكم ويكون نال رضاكم. وزي ما قلت لكم هو كل خميس ربنا يبارك فيك يا ست الكل، ودايما عامر يا رب كده بحسك كده وبحس والدي، والبيت مفتوح كده. وربنا يديمكم في حياتنا نعمة يا رب العالمين. خلصنا بقى اهوت، وانا بقى قلت بقى كده اكنس برضو الصالة عشان يبقى كده نقعد بقى كده ونشرب الشاي على رواق، ما يبقاش كده ورانا حاجة. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم ونال رضاكم. في رعاية الله، مع ألف مليون سلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.